وان شاء الله غادي نقادو لانيش. اخر مره تلاقيت مع ولد عمي كان بغى يلوح هاد الماريو هذا. كما كتشوفوا الماريو ما بيه والو، ما بيهش، واخا واكل شويه العصا، ولكن قاضي غرض، مازال فيه شي بلايص مزيانين. وإلا كنت يا ود ولد العم كتفرج راك غادي في الخسرانه حمادي. باش نقادو لانيش غادي نحتاجو مطرقه والمسامر والميزان والمنشار، وما نساوش المترو. خدينا العبارات درنا كلشي، ندوزو اخوتي للخدمه. اخيرا بعد ما قطعنا هذا غنقطعو ان شاء الله هذا حتى هو يولي بحال نفس الاخر. واخيرا سرينا الثانيه. نسينا هذا الاخوان، نسيناه تا هو غادي نخدمو به.
واخيرا تحصلي على قلب.
كملنا هذا الخير هذا، بقى لنا شويه ديال الروتوش وندوزو للصباغه. ندير هادو بلاصه الخشب يجيو مزيانين بامكانيات بسيطه. خوتي كدينا هاد جوج بيوت ملاصقين، درنا هاد الجناب باش يتنفس البيت، وهادو الفوقانيين نقدر نحيدهم الا بغيت تضرب فيه الشمس. ومازال ما ساليناش، مازال كاينه الخدمه شويه.
كتسولوا هذه علاش؟ هذه السميه اللي غادي نكتبوا فيها كادرو وبيلا، كل واحد وديالو. من بعد غادي ندوزو الصباغه. غندوزو بيه تاني، خاص الصباغه سالات. السلام لي فان، كنتمنى ديري سبسكرايب. سواء كنتي هنا سواء كنتي هنا سواء كنتي هنا سواء كنتي تمر الخريطه، غادي تتعلم معنا في روتويلر بيديغري اكادير. الا عجبك الفيديو دير لايك، ما عجبكش دير لايك، شي كومونتير زوين. وكان معكم رضا بنز. تشاو.